دازو شي لعابه اللي كانوا واعرين بزاف وكيفرجونا، حتى لقاهم الله مع شي مدربين اللي خرجوا عليهم ودمروا لهم الكارير ديالهم، بحال يايا توري اللي دمروا المدرب ديالو في جوج ديال لي كلوب مختلفين. قبل ما يجي غوارديولا في 2008 للبارسا، توري كان مزيان معاه وغير جا بيب حيدو وطلع سيرجيو بوسكيتس من لاسبوار ليكيب ا. في 2010 بيب غوارديولا غادي يبيع يايا توري لمانشستر سيتي، ومع السيتي توري غادي يرجع النيفو ديالو وغادي يولي يلعب كتر. وفي داك العام نيت غادي ياخذ احسن لاعب افريقي، وبقى هكا لمده 4 سنين، يعني 4 سنين هو كيدي احسن لاعب في الافريق من 2011 حتى ل 2014. كان في التشكيله المثاليه ديال بي اف ا تيم اوف ذا يير في السيزون ديال 2011 و2012 وفي السيزون ديال 2013 و2014. في 2014 يايا توري غادي يدي احسن لاعب ديال مانشستر سيتي في ذاك العام، وهنا كلشي بدا كيقول صافي يايا توري غادي يسالي الكارير ديالو في مانشستر سيتي، حتى ل 2016 فين غادي يتسلط عليه بيب غوارديولا عاوتاني وغادي يولي هو المدرب. ومع جا ولا كيجلسوا في الثلاجه، وبشويه بشويه في كل سيزون كيزيد يجلسوا اكثر، حتى في الاخر ولا دايروا بحال شي لعاب اللي غير زايد عندهم في الفرقه وصافي. في 2018 توري غادي يفهم راسو غادي يمشي من السيتي من مور ما عاون ديك الفرقه بزاف، وكان السبب باش يربحوا بزاف ديال الالقاب، سورتو من مور ديك النهضه اللي كانت طرات في مانشستر سيتي. توري ما كانش الضحيه الوحيده ديال بيب غوارديولا، جو هارت حتى هو راه دمروا هذا المدرب. هارت كان هو الجول الرسمي ديال السيتي وديال المنتخب الانجليزي. مع جا غوارديولا ومن الماتش الاول جلسوا في الاحتياط، وجو هارت في ديك الوقيته راه كاع ما كان جول نورمال. هاد اللاعب راه ضارب 4 ديال البريمير ليغ جولدن جلوفز، وهذا الشيء قبل ما يجي بيب غوارديولا. كان في البي اف تيم اوف ذا يير ديال 2009 و2010 وفي لا سيزون ديال 2011 و2012. ولكن غوارديولا ما كانش مسوق لهذا الشيء كامل، شدو بريطا لتورينو، وعام من مور تورينو غادي تبريطا لويست هام، وفي 2018 غادي يبيعوه لبيرنلي، ومن تما غادي يمشي سبورز في 2020 والسيلتيك في 2021. من نهار بيب دار ليه داك البلان وهو اللورلو. هذا الجول اللي كيتعتبر اسطوره في الانجليز، حيت هو اللي عنده الجائزه ديال القفاز الذهبي بزاف ديال المرات. حاليا حتى شي واحد ما بقى كيجبدو، وشكون السبب راكم عارفين. ونفس البلان غادي يطرا لاوزيل، ولكن هاد المره مع ارتيتا. اوزيل هو اللاعب الساروت، هو لو جوور كلي اللي كان عاون الارسنال باش تدي الكاس في 2014، وفي لا سيزون ديال 2015 2016 كان هو احسن لاعب في الارسنال واكثر لاعب اللي حط لي زاسيست في البريمير ليغ كامله. وغير جا ارتيتا اوزيل غادي يجلس في الثلاجه، واكثر من هذا الشيء غادي يبانيه من الجروب ديال اليوروبا ليغ وحتى في البريمير ليغ سيزون كامله. هاد اللعابه الشباب اللي دابا كندويو عليه راه عنده كاس العالم، وراه ماشي كاي لعاب اللي عادي. بقى فيه الحل بزاف ومشى من الارسنال في 2021 الفينيرباتشي وبقى معاهم تما عام ونص، ومن موراها غادي يمشي لاسطنبول، واحد السميه الشباب في الشكل باساكسيهير ولا ما نعرف. المهم ها هو اللوغو ديالو، وفي هذا الكلوب نيت غادي ياخذ لا غوتريت ديالو وهو عنده غير 34 عام. وقبل الشباب ما نقول لكم شكون اللي هرس دييغو كوستا، اللي مازال ما تابوناش في انستغرام غادي يلقاه هنايا، غادي يلقى محتويات اللي ما عندهم حتى شي علاقه مع اللي كتشوفوا دابا. انطونيو كونتي هو مول هذه الفعله. كوستا غادي يوصل للقمه مع تشيلسي، وكان من اللعابه اللي عاونوهم باش يربحوا البريمير ليغ جوج ديال المرات، ولكن من مور ما داوا في 2017 كونتي غادي يفيق واحد الصباح وغادي يصيفط ليه ميساج اللي فيه غادي يقول ليه سير دبر على راسك، انا راه ما بقيتش محتاجك في الفرقه. كوستا غادي يتبانا من تشيلسي، ما بقاش كاع كيلعب وما كانش كاع في التشكيله ديال الشامبيونز ليغ. موراها غادي يرجع لاتليتيكو مدريد، ومن موراها غادي يمشي للبرازيل وبالضبط في اتليتيكو مينيرو. موراها غادي يرجع للانجليز، ولكن هاد المره للولفز. ولكن مع الاسف كوستا اللي حنايا عرفناه واللي تمتعنا به في تشيلسي بقى في داك الباسي وما عمرو رجع. دابا اللي سولت شكون هو اللاعب المغربي اللي طرا ليه بحال هكا، داك اللاعب اللي طاح لك هو الاول في راسك، خليه ليا في كومونتير. الا بغيتو بارتو كتبوها ليا الشباب في كومونتير. نتلاقاو في الفيديو الجاي. تهلا.